تعرفنا في الحلقة الأولى من اللي بعده على جودة اللي بين ليلة ونهار لقات روحها في الشارع مع صغير عمره أشهرة. خمم على ولدي. شو المطلوب انت؟ المطلوب نحب بيت انا وولدي اللي تلمنا. المهم دويرة ليك انت وحدك. ما نحبش الدويرة، نحب بيت ما عجتيش بالدويرة. بيت غدوة خير مع لي بارتنير الكل تجندنا وقررنا باش نحميو الصغير وأمه من الشارع، وكل ما يمثلوا من اختار عليهم الزوز. والتحدي كان كبير، 3 جمعات على أقصى تقدير من نهار اللي يبدأ الشانتي وتحضر الدار وترجع الجودة وولدها. التحدي صعيب برشا على خاطر لقينا في الدار ميدا عرس ودالة لا ماء ولا ضوء. لاكسي للدار صعب علينا الخدمة، ومع كل نكتة مطر التبعة تكثر في الحومة والكمين تغرق، ومع هذا الناس الكل خدمت وسهرت وتعبت، ولي بارتنير متاعنا عطاو أفضل ما عندهم من غير حساب. المهم جودة وولدها يسكنوا في دارهم قبل ما تزيد تبرد الدنيا. الارشيتكت صاحبي بن صالح من غير حتى بلان عاود خذا القياسات وحضر في وقت قصير الخدمة الكل. دي بلان للدار، عدى لي كوماند متاعو الكل باش نجمت تبدا الخدمة. لو بيلوت دو شانتيي مهدي المجيد تبع الخدمة حسب بلانيك حضروه وقرا فيه حساب لي كونترانت الكبار اللي عنا وحسب انترفونسيون كل بارتنير. وبدا الشانتيي مع BBM اللي جابوا لنا النعسان ياجور سبيسيال سهل علينا الخدمة وربحنا برشا وقت وإيزولاسيون. لا بريك دوبلو كلوازون. البريك هذه استعملوها اكيب جهاد اللي هي بجيني سيفيل في باتي كاب بارتنير غدوة خير. ومن حتى شيء خدمة انستالاسيون الضوء مع زياد اللي هي بالديبارتمان إلكتريسيتي في نفس الشركة، واللي بفضل البروفيسيوناليزم متاع أولادها كل شيء تخدم في أدق تفاصيله، بالرغم اللي نحنا نخدمه بجروب. على أمل يدخل الضوء في الدار قبل ما نكملوا مهمتنا. أما حمدي باتي كاب واللي لهي بكل ما هو بلومبري خدم مع ليكيب متاعو انستالاسيون الماء في الدار اللي فيها منشر كوجينا سال دو بان وسال دو في الصالون دو كوافور. البروجي اللي حابيناه يكون في الدار باش نضمنوا الجودة مورد رزق ولو صغير يكون ملكها وبحذا ولدها الصغير. عشرات لي تكنيسيان في الشمس في السرد في المطر وفي بلاصة الريح فيها مسيب بطريقة كبيرة برشا، خدموا بروح خارقة للعادة ببرشا محبة ومن غير ما سمعنا واحد فيهم تذمر وإلا قال تعبت. وشركات من أهم ما عنا في تونس كانوا حاضرين ووفرونا كل ما طلبناه باش الشانتي يقدم وباش تكون الدار أحلى وأحسن من اللي حلمت بيه جودة. ديربيغوم لو سبيسياليست في كل ما عنده علاقة بالليتانشيتي وباللي سوليوشن تكنيك وليكول دو باتيمون كانوا من لي بارتنير اللي ما بخلوا علينا بشيء في شانتي دار جودة وولدها اللي عمره أشهر. الديربي ليفل بدي كونتيتي كبار برشا عاونا في الشانتي متاعنا باش تحصلنا على بلانيتي بارفيت في القاعة في الدار الكل اللي صبينا فيها شاب باش نجمنا نحضروا ان سول مستوي يسهل البوز متاع الغوفيتمون، وهذا كان حل افيكاس سريع ومضمون 100% باش الراترابي والليس ولو سوبور. ديربيغوم تكفلوا زاده بالفساد والحيط الثاني متاع الدار اللي ماهوش متويا مع الديار الاخرين، وخدموه بالعتيق اللي ماهوش استيتيك برك على خاطرو يحمي زاده الحيط من دا ويقاوم العوامل الطبيعيه. العتيق مونوكوش ديربيغوم خدموه لي زابليكاتور على البشره ديريكتومون باش زدنا ربحنا في الوقت. اول حاجه عملنا الجبه البرانيه بالبريك تيرميك، عملنا الاكستيريور كله بالبريك تيرميك، ومن بعد لي كلوزون انتيريور بالبلاك دو بلاتر. انتر طون ركبنا لي كيسون دو ستور، لي ستور، لي غليسير، الشبابك اون بي في سي كلهم. اون فوا هذوما الكل حضروا عملنا كيف بون كان دو طون خاطر مزروبين برشا الحيوط كلهم بلونديون بلاتر، سيتي تري رابيد. اون فوا هذا حضر عملنا الغوفيتمون، دونك الغوفيتمون خذينا كيما لقيت الدار كلها سي ان غوفيتمون في لي طون دو غريج دو غري كلير، قعدنا هكاكا ديمونسيون 60-60 باش حابين جوستومون تربحنا في الوقت باش زربنا الوقت شويه. بعد تعدينا ديريكتومون ركبنا تو سكي لي بورت انتيريور، لا كويزين، السانيتير تحط في بلاصتو. عملنا لا بانتور، دونك لا بانتور كيف قعدنا ديما دون لو ميم طون دو غري تري كلير. ومن بعد عملنا لو شوا نتاع لو بابي بان. واللي يقول ديربيغوم يقول زاده لي ميور كول نوتامون سيمون كول اللي نخلطوه بالماء ولصقوا به اي نوع متاع غوفيتمون من غير ريسك انه يشقق والا الغوفيتمون يتقلع.
لو سيمون كول باش يخدموا بيه بارتنير متاعنا كارتاغو سيراميك الغوفيتمون في القاعة في الدار الكل. لا ديريكتيف كانت واضحة في كارتاغو سيراميك، أحسنوا آخر لي غوفيتمون باش نفرحوا مرا لقات روحها في الشارع مع بيبي مازال مش فاهم شي من الدنيا. لو 60-60 آخر إنوفاسيون في كارتاغو سيراميك باش البوز تكون أسرع ونربحوا في الوقت، مع العلم إنه الفورما هذا هو لا توندونس 2020 مع ان افي سيمون توندونس زاده نلقاوه في النوفوتي سوفت غريج اللي اختارها الاركيتكت للدار الكل. اما بالنسبه للصالون دو كوافور لو شوا كان مع نوفوتي اخرى كارتاغو سيراميك هي لو فوستير غريج. ركبوه ليكيب في الصالون سالدو على خاطر من ناحيه روبوست في اسباس باش يكون فيه برشا مشي وجاي، ومن ناحيه اخرى مزيان برشا وباش يعطي اون فالور اجوتي للاسباس اللي باش تخدم فيه جوده وتقف فيه على ساقيها. ديربيغوم اللي معانا من أول الشانتي لآخرو باش يحضروا توا الكارومور كول دو باتيمون زادا، أما توروها البارتنير متاعنا للحيوط انتيريور و اكستيريور يجور وإلا بيتون وإلا حتى دهن قديم باش يستعملوه كارتاغو سيراميك في السالدو متاع سالون دو كوافور وباش يلصقوا بيه لو روكا غري اللي لا تكستور متاعو تشبه للقماش، فينيسيون رايعة ودي ديتاي تعطيها نيفي نوبل وغياليست. والروكا غري هو زاده نوفوتي 2020 في كارتاغو سيراميك اللي نلقاو فيها دي كوليكسيون جدد كل مرة نمشيو مع أرشيتكت للشوروم متاعهم. للحيوط بلاك دو بلاتر كنوف فما لاكول ديربيغوم أدابتي مخلطة حاضرة بيج وسهلة في الابليكاسيون. نحكيو على الكاروكول اللي يلصق بارفيتمون الغوفيتمون على البلاتر وإلا على السيمان زاده والبيتون سيلولير. بالكل هذه لي بوزور تاع كارتاغو سيراميك باش يركبوا لا بيس ديكوراتيف نتاع الروكا غري لي فورم اللي فيه توندونس ويعطيو امبرسيون اللي الحيط اطول وإليوزيون اللي الاسباس اكبر، خاصه وانه سالدو في الصالون دو كوافور صغيره ولهنا الاسباس هو اللي يحكم فينا. اخترنا نخدموا سيباراسيون داخلانيه ان بلاك دو بلاتر كنوف. التنسيق يبدا مع فاطمه كنوف اللي ديما تحضر باش تتبع الخدمه نتاع ليكيب. ليكيب دو كنوف جات الجمعه اللي فاتت دونك بدينا لابليكاسيون نتاع لوندوي انتيريور الكل نتاع الدار وتوا تعدينا ليتاب اللي من بعد اللي هي لاميناجمون انتيريور. دونك كونفورميمون للبلان اللي خدموا الاركيتكت دونك جينا حضرنا عملنا البوز نتاع لا ستركتور نتاعنا دونك عملنا لا بوز نتاع لي راي اليمونتون ومن بعد جينا فيسنا عليهم ركبنا لي بلاك دو بلاتر كنوف دونك دو بار اي دوتر. دونك في لي زيسباس اللي هما لو صالون اي لي شامبر خدمنا لي بلاك ستاندار كنوف وفي لي زيسباس اوميد كيما سال دو بان والكوجينه خدمنا دي بلاك هيدرو
C'est des plaques traitées spécialement contre l'humidité, les vapeurs d'eau et tout ce qui est les changements thermiques dans un local. Donc, comme là, on a les séparations alcool, donc dar كلها تقسمت. وتوا on est passé au faux plafond. Donc, نفس البلايك standard, في les salons et les chambres, خدمنا بيهم les faux plafonds تاعنا qui ont été fixés directement في الدالة qui est composé de ourdi. ومن بعد في لي لوكو الاخرين اللي هما سال دو بان والكوجينه خدمنا دي بلاك هيدرو كيما البلايك اللي خدمنا بيهم لا سيباراسيون تاع لاسباس. دونك توا الاولاد داروا يجونتو ويفنيسوا في البلايك ونبداو كوانا دار الكل. انتر طون يا اون ايكيب كي تركب في الفو بلافون، اون ايكيب قاعده تعمل في جوانتاج وديريكتومون بعد لونتربريز نتاع البانتور تنجم تدخل تدهن على الروح. نخليو اكيب كنوف يكملوا الخدمه ونمشيو لنبيل ديربيغام. نبيل واحد من لي زابليكاتور بروفيسيونيل نتاع البارتنير نتاعنا اللي ديما حاضر في غدوه خير باحسن لي سوليوشن في الباتيمون. نبيل باش يخدم التمريق بالكارو جوان اللي معروف بالالوان اللي فيه تانتي دون لا ماس، الشيء اللي مخليهمش يتبدلوا بالوقت واللي يزيد في الشوام تاع لي زاركتيكت في الخدمه. الكارو جوان ديربيغام نخدموا بيه لي جوان وسط لي لوكو والبرا قاعه وحيوط، على خاطر ما يخليش الماء يتعدى تحت الغوفيتمون مهما كان نوع الغوفيتمون. خدمة كبيرة وأساسية خدموها ديربيغام في دار جودة، بدأت من التنسيق مع اسكندر اللي حضر معانا من أول ريونيون دو شانتيي وصولا لليزابليكاتور اللي معانا ليل ونهار. بدينا من أول الشركات اللي بدأت في دار جودة. أول حاجة عملناها كيما ريتوا القاع ما كانتش مستوية بالباهي، استعملنا برودوي ديربي ليفل استوينا به القاع باش نجموا بعد نعملوا البوز بالسيمون كول ونلصقوا البارتير في البيوت وكل شيء. ثاني حاجة بعديك استعملنا البرودوي العتيق كيما ريتوا الحيط كان جوست مبشوش بشة كهو. خدمنا كوش لولانية في العتيق اللي هي كوش ريغو حرشة باش نراترابيو النيفو ونمليو الفراغات بالباهي، وبعديك استعملنا العتيق ليس باش نفنسيو بيه. وكما تشوف الولاد هما مازالوا قاعدين يخدموا يركحوا في الحيط بالباهي وكل شيء. سي ان اندوي معناها ما يخليش الحيط يشرب ماء، ما ينديش، ما يعملش شقوق. نستعملوه ياسر في البلايص اللي على البحر وين ثم ميديتي كبيره كيما هنايا معناها ثانيه ثم ميديتي كبيره، ما يخليش الحيط يبسوربي. تعرف النداء ما يجيش كان من السطح، يجي حتى من الفاساد نتاع الدار. دونك نحن في دار جودة على خاطر البيبي استعملنا العتيق باش ما الحيط ما ينديش، باش الطفل يبدا حتى صحته لاباس، وان شاء الله غدوه خير. واليوم وصلنا للفينيسيون تاع الفساد بالعتيق اللي يحكي عليه اسكندر. الفينيسيون اختار الاركيتكت صاحبي بن صالح باش تكون ريغوز وبالبروجيكسيون، اللون ناتوريل تانتي دون لا ماس كيف بقية ألوان العتيق، وهذا ما يحمل لون ضد العوامل الطبيعية، ونكونوا زينا فساد الدار وفي نفس الوقت حمينا الحيوط من الدار. وباش نزيدوا الحماية حماية أخرى باش يكملوا ديربيغام العزيل اللي لونه ترانسبارون باش ما يتبدلش لون العتيق اللي تحته، واللي اون بلوس فيه خاصية سبيسيال برشا. ديفلوبي في لي لابوراتوار ديربيغام، العزيل هو عبارة على هيدروفوجان دو سورفاس، يعني بروتيكسيون ترانسبارونت ودورابل تعمل بارير افيكاس ضد تسرب الماء للحيط وضد العوامل الطبيعية. مع ميزة اكسبسيونيل أخرى هو كون الحيط يقعد يتنفس. الحماية هذه باش تكون للدار وللصالون دو كوافور اللي باش تعيش منه جودة. الصالون هذا وسط الدار، لكن الاركيتكت أحب ديما يقرأ حساب الفونكسيوناليتي في الدار الكل ويخلي خدمة جودة وعيشتها أسهل. من لي كونترانت ابار المشكله نتاع الوقت هي اللي هي ولدها صغير في العمر، دونك وقت اللي تبدا تخدم لازمها ديما الكارد عين عليه هو باش تبدا تشوفه قام راقد شنو قاعد يعمل. دونك اون ايتي اوبليجي باش نعملوا صالون دو كوافور لاصق ديريكتومون في بيت ولدها وفيه شباك، دونك فما فيزافي ديريكت نجم تشوف من الشباك راقد شنو قاعد يعمل فايق. هذه لوفيرتور اللي حكي عليها الاركيتكت واللي ركبوها ويندور بين الصالون دو كوافور وبين بيت البيبي باش الأم تقعد ديما قريبة من صغيرها حتى وقت اللي تخدم. ويندور بارتنير غدوة خير في شبابك والبيبان اون بي في سي، خدموا خدمة اكسبسيونيل في دار جودة. في وقت قصير بعثونا اللازم الكل للدار من شبابك اون بي في سي فيهم دي كاركتيرستيك ممتازين باش تتحمل الدار وتولي فيها ايزولاسيون فونيك كبيرة باش ترتاح مولات الدار وولدها من الحس، خاصة وأنو البلاصة مسيبة والريحة قوية.
وتتحمي الدار زادة بإيزولاسيون تيرميك تنقص من فاتورة الضوء والغاز كيف نبردوا في الصيف وإلا نسخنوا في الشتاء. كل اسباس والشباك ويندور اللي يمشي معاه يا إما على فرانسيز وإلا أوسي أو باتون مع دي فولي رولان دي لام اكسترودي فيهم دي موتور سيلانسيو لأكثر كونفور. المنشر زادة تفكروه ويندور وجابوا له باب في سيستم دو فيرمتور سيكوريزي. جهاد ويندور عاونتنا برشا في درشوطة وكانت كيف ليكيب الكل متحمسة برشا للبروجي متاعنا. الاولاد ايكيب ويندور قاعدين يكملوا يركبوا في شبابك اللي مازالوا في لي فولي اللي قعدوا الكل. ركبنا شبابك افيك لا جام ويندور جام 60 اللي هما افيك دي بيرفورمانس ديزولاسيون تيرميك كبيره برشا باش تحميها من سخانه الصيف وبرد الشتاء، وكيف كيف افيك ان كونفور اكوستيك تري انتريسون اللي هو يبعدها على الحس اللي موجود في الشارع ويخليها تربي بيبي في راحتها. على السيكوريتي نتاع الدار ونتاع مدام جوده ولدها خممنا في الجام هذه افيك 3 بوين دو فيرمتور ان ستاندار اللي هما يكونوا صعب برشا في الخلعان، معناها الدار كلها سيكوريزي حتى سون بروجي باش يكون سيكوريزي. كيف ركبنا معاهم دي فولي رولون اللي هما اون لام اكسترودي يقويوا في السيكوريتي هذيا ما انتي سوليفمون ما يتخلعوش فاسيلمون. لي فولي هذوما زاده سون ايكيبي افيك دي موتور سيلانسيو باش ما يقلقوهاش في الحس وقت اللي تحب تدخل شويه ضوء الشمس لا لوميير ناتوريل، وكيف كي تحب تعمل شويه ايراسيون في الدار تتحكم في لوفرتور نتاع الفولي. لي فيلم هذوك مي سون غارونتي ميم على ليشيل مونديال دو 20 ans، معناها سون تري ريزيستون اوز انتمبيري وللشمس القويه، وكيف يا لا غارونتي نتاع شبابك دار الكل بيان سور. احنا كشركه نو سون تري انتريسي باش نفرحوها وياسر مستنا الحكايه نتاعها وان شاء الله هي تبدا فرحانه بالريزولتا. ديربيغون أكثر من 44 سنة خبرة وحلول ناجعة. العزل، إلصاق الخزف، حماية المنشآت. ديربيغون هي الحل. Kneuf, le plâtre pour votre confort au quotidien. كارتاغو سيراميك في حلمتكم نتبعوكم، وخاطر كل ديتاي عنده قيمة في الديزاين الكاليتي والفينيسيون. كارتاغو سيراميك ليدر سور لو مارشي، ديما في الانوفاسيون في الفايانس الجري والبافمون. كارتاغو سيراميك لو شوا دو فو ريف. صغيرك مغروم بالرسم في كل بلاصة، يلعب في الدار من غير ما يرد باله، يزين وين ما جاء في كل وقت، وقد ما توصي ما تبدل شيء، ولقيت روحك حايرة بين نظافة دارك وراحة صغارك، ما تقلقش روحك مع لاكالو. دهن بلا شريحة وتنظيفه سهل. لاكالو نظافة سهلة وسماح أسهل. أسترال Let's Color.